واحد يشيل الولد طبوش. الله أكبر. 17/5/2013 يقوم أبطال لواء شهيد حوران بتقطيع المدنية بدرعا المحطة. الله أكبر. يلا الله أكبر. يلا اقطعي لحالك، اقطعي هسه بالحق، اقطعي. يلا يا أمي اقطعي، يلا يا أمي لا تخافيش، يلا يا أمي. يلا اقطعي، صلي على النبي اقطعي. يلا يا أمي يلا. يلا اقطعي. يلا.